Mes chers élèves, bonjour. J'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire une nouvelle leçon de mathématiques, les nombres rationnels, définition et vocabulaire pour les classes de deuxième année cycle secondaire collégial. Nombre rationnel, définition et vocabulaire. Définition. Un nombre est dit rationnel s'il peut s'écrire sous forme A sur B avec A et B deux entiers relatifs et B non nul. شنو تتقول لنا هاد الخاصية؟ أنه واحد العدد تنقولوا بأنه عدد جذري إلا كان تيتكتب على شكل كتابة A على B تيتكتب على هذا الشكل A على B. إلا خدينا مثال عددي 3 على 4 5 على 6 7 على 8 يعني تنعوضو هاد المجاهيل هادو بأعداد عاديين avec A et B deux entiers relatifs مع أن A و B أعداد صحيحة طبيعية et B non nul و B يخالف الصفر و B يخالف الصفر. عندنا tous les nombres décimaux relatifs sont des nombres rationnels. جميع الأعداد العشرية صحيحة راها أعداد جذرية. هذه النقطة الأولى اللي خصنا نعرفو. ثاني نقطة il y a des nombres rationnels qui ne sont pas des nombres décimaux relatifs. كاينين بعض الأعداد الجذرية اللي هي ماشي أعداد عشرية. وعطونا واحد المثال ديال 1 على 3 هو عدد جذري لكنه غير عشري. مفهوم؟ مفهوم. غادي نشوفوا بعض الأمثلة نضربوا بعض الأمثلة ديال الأعداد الجذرية باش تبقاو تعرفوا هذا عدد جذري من عدد لا جذري. الأعداد الجذرية تيتكتبوا بهذا الشكل هذا، يعني كيف ما قلنا A على B A على B كلهم تيتكتبوا على شكل كتابات A على B. فعندنا هنايا الأمثلة ديال moins 17 sur moins 13 وعندنا moins 3 sur 7 و 35 sur 18. عندنا هاد الأعداد هادو et 20 sur moins 11 sont des nombres rationnels. هادو أعداد جذرية. اللي تنشوفوا الملاحظ اللي تنحاولوا أننا نلاحظوا أن هذا عدد سالب على عدد سالب، عدد سالب على موجب، عدد موجب على موجب، موجب على سالب، كلهم أعداد جذرية. هادو هما يعني بعض من الأعداد الجذرية اللي تيتكتبوا بهذه الكتابة. غادي نشوفوا لي نومبر moins 0,13. هذا العدد هذا ممكن أننا نكتبوه على شكل A sur B. كيف ذلك؟ غادي نضربوه في المية الفوق والتحت، يعني 0.13 ضربيها موان 0.13 ضربيها في 100 على الفوق والتحت غادي نحصلوا على ناقص 13 على 100. غادي يصير عندنا عدد جذري. وعندنا الكتابة ديال 5. فهاد الخمسة هذه هي عدد جذري. كيف ذلك؟ وحنا طلبوا منا أننا نعرفوا أن الكتابة الجذرية تتكتب على شكل A على B وحنا عندنا غير 5 فراه 5 تتكتب هي 5 على 1. دونك هذا راه عدد جذري. أي عدد يعني من واحد حتى ما لا نهاية. من تيكون عندنا 8 راه 8 على 1 9 على 1 n sur 1. يعني هذا فقط مثال تضرب، يعني باش تعرفوا بأن يكون عندنا غير عدد راه تيتكتب على شكل عدد جذري اللي تنقدروا نديروه كان 5 غيولي لنا 5 على 1. فبالنسبة لهذه الكتابة هذه خاصكم تفهموها. أي عدد صحيح طبيعي عادي اللي تنعرفوه حنايا من واحد حتى لما لا نهاية فممكن يتكتب على شكل عدد جذري. sont à la fois rationnels décimaux، يعني قالك هادو راهم أعداد جذرية. ناقص 4 على 11 moins 4 sur 11 est rationnel mais il n'a pas décimal. قالك راه عدد جذري لكنه غير عشري. وسبقت شرحت لكم أن العدد العشري باش نعرفوه العدد العشري هو اننا ملي تنشدو بحال الكسر. هذا المثال هذا اللي تعطى لينا انك تتقبط هاد 4 تتقسمها على 11 ما تتكونش النتيجه في الاخر هي 0. دونك راه ماشي عدد عشري.
مني تتعطي 4 عدد اللي هو عشري. نضرب لكم مثال، هو 25 على 5. على سبيل المثال 25 مقسوم على 5، فغنديرو 25 على 5. 25 على 5 غنضربو 5 في 5 تعطينا 25، يعني الباقي صفر. هنا غادي نحصلوا على النتيجة ديال صفر. فهذا عدد عشري، يعني هاد الكتابة ديال 25 على 5 فهذا عدد عشري. لكن من تنديرو 24 على 5 فراه لا يمكن هاد الكتابة ديال 24 على 5 ما تعطيناش واحد العدد اللي هو سميتو النتيجة ديالو صفر، فهذا غير عشري. و25 على 5 فهو عدد عشري. دونك عدد عشري هو نومبر ديسيمال. غادي ننتقلوا لا بروميير ريغل ديالنا اللي نشوفوا. عندنا القاعده الاوليه شنو تتقول؟ اللي تتقول انه l'opposé d'un nombre rationnel a sur b et le nombre rationnel moins a sur b. On le note moins a sur b. فغادي نشرح لكم هاد الكتابه هذه. لوبوزي يعني المقابل ديال واحد العدد جذري، مقابل عدد جذري. المقابل ديال العدد a على b يساوي ناقص a على b، وكذلك يساوي ناقص a على b. فتياخذ هذا الشكل من الاشكال ديال الكتابه. المقابل ديالو يعني a على b يساوي ناقص a على b يساوي ناقص a على b. هكا هاد الكتابه هذه هو باش نلقاو المقابل. مقابل عدد موجب تيعطينا عدد سالب، وإلا كان عدد سالب على سبيل المثال إلا كان عندنا ناقص a على b وبغينا المقابل ديالو فراه غادي نقولوا a على b. كان موجب نزولوا له الاشاره باش يولي سالب، كان سالب تنزولوا له الاشاره باش يولي موجب، الا كان موجب تنعملوا له الاشاره باش يولي سالب. يعني هذا هو المقابل. المقابل هو لوبوزي دان نومبر راسيونيل، مقابل عدد جذري a على b اللي تتكتب لينا على شكل a على b، اي لو نومبر راسيونيل هو العدد الجذري ناقص a على b، تيكون هو المقابل ديالو. on le note يعني نعطيو هاد لو نوت ديال ناقص a على b، ناقص a على b. فغادي نضرب لكم واحد المثال. مقابل ديال 4 على 5، المقابل ديال 4 على 5 فما غاديش يبقى 4 على 5، غيولي حيت انا دابا طلبت منكم المقابل غيولي ناقص 4 على 5. وهاد الكتابه هذه المقابل اما نكتب هاد الاشاره هنا، ولا يمكن لي انني نحطها هنا حدا 4 وندير السطر وندير 5، وممكن لي انني نكتب هاد الكتابه كذلك 4 على ناقص 5، وممكن ثاني كتابه اخيره اللي ممكن تاخذها بحال هكا ناقص 4 على ناقص 5. فغادي تشوفوا اشكال كثيره بهذه الكتابه. المقابل ديال 4 على 5 هذا عدد موجب، ولكن المقابل ديالو خصو يكون بالاحرى عدد سالب نفسه. يعني بحال قلنا هذه فاطمه غتولي ناقص فاطمه، هذه السعديه غتولي ناقص السعديه. فنضرب لكم امثله باش تفهموني علاش نتكلم. 4 على 5 يساوي ناقص 4 على 5. هذه الكتابه سالبه، فممكن هذه الاشاره تنحولها لحدا 4 على 5 وتتبقى نفسها، وممكن هذه الاشاره نحولها حدا 5 وتتبقى نفسها، وممكن انني ننزلها مع السطر وناخذ اشاره هنا اشاره هنا. هذا العدد الاخير ديال ناقص 4 على ناقص 5 ناقص مع ناقص الا مشات بالاختزال تتبقى عندنا 4 على 5، ولكن مع هذا ناقص ترجعوا الكتابه الاوليه ديال ناقص 4 على 5. دونك ممكن لينا ان نكتبوا 4 على 5 المقابل ديالها اما بهذا الشكل ديال ناقص 4 على 5، او لا ناقص 4 على 5، او لا 4 على ناقص 5، او بيان ناقص ونديروا ناقص 4 على ناقص 5. كلهم كتابات ان شاء الله تعالى غادي تطرقوا لهم في الدرس. هذه المعلومات
خذوا بهم اللي حنت ضروريين، وغادي تشوفوهم بزاف ديال لي زيكزارسيس. بغيتكم انا دابا تنسرد لكم جميع الحويجات اللي تقدروا تلقاو في لي زيكزارسيس، فانتبهوا لهنايا لهاد البلاصه ديال المقابل. يعني ملي تيكون عندنا موجب فراه تيتحول لينا العدد سالب، والاشاره ممكن تتديبلاسا، اما تتكون حدا السطر، واما تياخذها العدد الفوقاني، واما تياخذها المقام، واما تتمشي حدا السطر وتتكون في المقام وفي البسط اشارتين سالبتين. فكان هذا هو لا règle اللي تكلمنا عليها على l'opposé d'un nombre rationnel a sur b et le nombre rationnel moins 1 sur b. On le note moins 1 sur b. غادي نشوفوا exemple. المثال اللي عطاو في الكتاب l'opposé de 5 sur 23. l'opposé يعني المقابل. كيف ما تكلمت معكم انه تتبان واحد الاشارات ديال سالبه. علاش؟ اللي حنت هاد العدد اللي تعطى لينا اصلا موجب، يعني لوبوزي ديالو المقابل ديالو خصو يكون سالب، وفي حالة ما هذا كان سالب فلوبوزي ديالو غيولي موجب. دونك غادي نشوفوا 5 على 23 اي موان 5 سور 32. وممكن هاد الكتابه اللي حصلنا عليها يعني لوبوزي ديالها غادي ياخذ اشكال اخرين، غادي نتطرق لهم انا من عاوتاني من جديد. فخمسة على 23 تساوي، يعني المقابل ديالها نقولوا حنا المقابل ديالها هو ناقص 5 على 23، ويقدر يكون هو ناقص 5 على 23، ويكون كذلك 5 على ناقص 23، وكذلك يكون ناقص 5 على ناقص 23. إلا شفتوا ربما تسألوا شنو تتعمل هاد السيده هادي، فانا تنديبلاسي هاد لو سين ديال لو موا، تنحولها من بلاصه لبلاصه، يعني باش تعرفوا ان هاد الكتابه هادي ديال من تنمشيو نحصلوا على واحد ديال لوبوزي ديال واحد العدد موجب، غادي نحصلوا على عدد سالب، ولكن نقدروا نشوفوه بهذا الشكل ولا بهذا الشكل ولا بهذا الشكل ولا كذلك بهذا الشكل. كلهم كتابات صحيحه وكلهم تيساويوا لنا هذا العدد. هذا العدد تيساوي هذا وكذلك يساوي هذا وكذلك يساوي هذا. فقط خذوا هذه المفاهيم هادو، وإلا كانت عندكم وإلا فهمتوا ممكن تستعملوهم في قسم، ما فهمتوش ممكن تسولوا الاستاذ على هذه الطريقه اللي نزلت لكم. فكان هذا هو المثال اللي ضربوا لينا ديال العدد موجب المقابل ديالو تيولي ناقص 5 على 23. المثال الثاني اللي تعطى لوبوزي دو موان 4 سور 21. هذا هو المثال الثاني اللي ضربت لكم، هو انه لا عطاونا عدد سالب فتيولي عدد موجب، عطاونا عدد موجب تيولي الاخر العدد سالب المقابل ديالو عدد سالب، وبيان لا تعطى لينا عدد سالب فراه المقابل ديالو تيولي عدد موجب، تنزولوا له الاشاره، وإلا كان موجب وما فيهش الاشاره سالبه تنديروا له الاشاره السالبه. تنتمنى انكم تفهموا هاد لا ريغل ديال لوبوزي يعني المقابل. غادي نشوفوا لا ريغل الثانيه، l'inverse d'un nombre rationnel non nul. يعني الانفيرس هو المقلوب ديال عدد جذري غير منعدم، مقلوب عدد جذري غير منعدم. عندنا r تساوي a على b، r est égal 1 sur a sur b et le nombre rationnel b sur a. يعني شنو اللي خصنا نفهموه هنايا وناخذوه فقط، هو ان المقابل الانفيرس ديال واحد العدد a على b هو المقلوب ديالو هو ب على ا فقط. هذه هي الخاصيه اللي بغيتكم تاخذوا، ما غاديش تشدوا شي حاجه اللي هي كثيره. الا غير فهمتي ان الانفيرس ديال واحد العدد جذري هو المقلوب ديالو صافي باس. يعني مثال ناخذوا 4 على 3 تساوي المقلوب ديالها هو 3 على 4 فقط. هذه هي لا ريغل الثانيه، وهذا الشيء اللي خصكم تاخذوا منها، غيان دو بلوس. غادي نشوفوا ثاني قدروا 8 على 2
شحال تيساوي الا بغينا المقلوب ديالو هو 2/8. هذا هو لانفيرس. الا بغينا ماشي ما بغيناش لانفيرس، بغينا دابا نحوسو على لوبوزي ديال 8 على 2. لوبوزي دابا ما تنتكلمش على لانفيرس، ما تنتكلمش على المقلوب، دابا تنتكلم على المقابل، حيت هنا تنتكلم على المقلوب اللي هو لانفيرس. وبالنسبه ل 8 على 2 بغيت هنايا دابا المقابل. المقابل يعني غادي ندير ناقص 8 على 2. هذا هو المقابل، لوبوزي. بوزي لوبوزي هنايا هنايا حصلت على لانفيرس، وهنايا تنحصل على لوبوزي. غادي نبقى اللي ركز معايا مزيان فراه غادي يفهم ان شاء الله تعالى الدرس. اللي ما فهمش شي حاجه يديكلاريها ليا في لي كومونتير. فحاولوا فقط انكم تشوفوا هادشي اللي تندير وتعاودوه. فإلا كنا تنحوسوا ولا تنقلبوا على لانفيرس ديال العدد ا على بي، عددين يعني كلكو سوا ا وكلكو سوا بي، بغينا لانفيرس المقلوب هو بي على ا. إلا بغينا لوبوزي ديال ا على بي، لوبوزي هو ناقص ا على بي. هذا ديال لانفيرس وهذا بالنسبه لوبوزي. فكان هذا هو الشرح ديال هاد الشابيتر. نشوف ثانيا ليغاليتي دو دو نومبر راسيونيل. شنو خصنا ناخذ من هاد العنوان هذا؟ فغادي نعطيكم البرانسيب. غنشوفوا لا رègle de produit en croix. Règle de produit en croix. Règle 1. A sur B et C sur D. Deux nombres rationnels. Dire que A sur B est égal C sur D signifie A fois D est égal B fois C. غادي نجيو نشوفوا أن A على B فقط شويش ديال التركيز معايا وإن شاء الله تعالى غادي تفهموا اي سي على دي. فانا ما خديت غير هاد الارقام اللي عطاونا هنا دو نومبر راسيونيل، يعني جوج ديال الاعداد جذريه. ا على بي اي سي على دي عددين جذريين. دير كو ا على بي تساوي سي على دي، يعني نعتبر ان هاد العددين متساويين. سينيفي كو، شنو تيسينيفي؟ الا كانوا متساويين تيسينيفي انه ان ا في دي تتساوي لينا بي في سي، يعني تتكون عندنا هنايا بحال لو كروا. ها هي ريغل دي برودوي اون كروا. ريغل دو برودوي اون كروا تتولي عندنا هنايا بحال لو كروا. غادي نجي نعمل بحال هكا ا على بي تساوي سي على دي كيف ما قلت لكم غادي نديرو هاد لو كروا هادي. دونك ا في دي تتساوي لينا ا في دي، هاد العبارة تتساوي لنا ا في دي تساوي بي في سي. بي في سي. الكتابة ا على بي تساوي سي على دي هي ا في دي تساوي بي في سي. عدديا ناخدو يعني مثال عددي غناخدو 3 على 5 يساوي 7 على 8. هاد الكتابة هادي إلا بغينا نديرو ليغاليتي يعني التساوي ديالهم، ليغاليتي دو نومبر راسيونيل، شنو تنديرو واحد الكروا بيناتهم. كروا هذا في هذا يساوي هذا في هذا، يعني 3 في 8 3 في 8 يساوي 5 في 7 5 في 7. 3 في 8 غتعطينا
فغادي نجبرو 3 في 8 غتعطينا القيمة ديال 24. أما القيمة ديال 5 في 7 غتعطينا 35. شنو غادي نقولو هنا؟ 24 تساوي 35؟ نو، يعني هاد الكتابة الرمز بحال هكا. يعني غادي نحصلو على أنه هاد العددين هادو ne sont pas égaux car هاد les deux nombres ne sont pas égaux، يعني غير متساويين. مني تنديرو هاد العلامة ديال الضرب بحال هكا وتنحصلوا على النتيجة بيناتهم ماشي تساوي، فتنقولوا أنهم دو نومبر نون إيغو. إلا كانوا تيتساواو تنقولوا سو سون دو نومبر سون إيغو، تنقولوا بلي راهم متساويين. فغادي ناخذ مثال من عندهم. Exemple, les deux nombres moins 19 sur 3 et 95 sur moins 15 sont égaux car باش غادي نشوفوا حنا نخليو التحليل ديالهم حتى الاخر. غادي نشدو هاد لي دو نومبر باش حنا نفيريفيو ريوسنا. ناقص 19 على 3 ناقص 19 على 3 ونشدو اي 95 على ناقص 15. 95 على ناقص 15. فهاد الكتابه هادي كيف ما قلت لكم الا بغينا نديرو التساوي ديالها غادي نديرو هي 19 ناقص 19 على 3 تساوي، نشوف باش نعرفوا واش متساوي ولا ما تساويش. غنديرو هي 95 على موان 15. ومن بعد يعني المرحله الثانيه اننا تنديرو هذا في هذا يساوي هذا في هذا. ناقص 19 في ناقص 19 في ناقص 15 يساوي 95 في 3. بالكالكيلاتريس المهم لو سين ديال موان مع موان تعطينا بلوس. 19 في 15 في 15 يساوي 95 في 3. دونك غادي نحصلوا على 285 في كلتا الطرفين. 285 85 كلتا الطرفين. المهم تيبقى لكم نتوما انكم تحسبوا بطريقتكم كالكو سوا بالكالكيلاتريس او بيان يعني مانويل. 19 في 15 تساوي 95 في 3 غتعطينا 285 في كلتا الطرفين. دونك تنقولوا انهم سون ايغو، يعني هاد لي دو نومبر سون ايغو. فعندنا كذلك يعني حصلنا على نفس النتيجه على نفسها، هي ناقص 19 في ناقص 15. ناقص 19 في ناقص 15 تساوي 3 في 95 تساوي 3 في 95. يعني غنحصلوا على نفس النتيجه اللي هي 285 يساوي 285. غادي نشوفوا هاد العدد هذا المقلوب ديالو 19 على 8 تيساوي لينا المقلوب هنايا تيبحثوا على لوبوزي. المقلوب ديال هذا العدد هو 8 على 19. المقلوب ديال العدد ناقص 5 على 23 هو 23 على ناقص 5. جميل. Les deux nombres moins 13 sur 5 et moins 11 sur 4 ne sont pas égaux car يعني تيبقى هذا تتشدي تاخذوه. الله اكبر. تناخذوا هاد العددين هادو تنضربوهم في بعضياتهم. نديروا هاد الطريقه ناقص 13 على 5 ناقص 13 على 5 اي ناقص 11 على 4 باش غادي نعرفوهم ايغو ولا ماشي ايغو، يعني متساويين ولا ماشي متساويين. شنو تنعملوا باش نعرفوهم واش كاين تساوي بيناتهم ولا لا؟ تنشدوا هاد الطرف هذا ناقص 13 على 5 وتنديروا انه اولا تنديروا التساوي بيناتهم حتى لاخر المطاف باش نعرفوا واش كاين شي تساوي ولا ما كاينش على 4. دونك تنديروا هكا هاد الكروه هادي تنضربوا هاد العدد في هذا تنضربوا هاد العدد بكامل الاشاره ديالو كذلك هاد العدد في كامل هاد الاشاره. دونك تنحصلوا على ناقص 13 في 4 يساوي 5 في ناقص 11. تنديروا الكالكول تنشوفوا شحال غيساوي لنا. 4 في 3 تعطينا 12 و4 في 1 4 و1 5 ناقص 52. وبالنسبه لهنايا 5 في 1 5 5 في 1 5 و5 في 1 5 يعني موان 55. فهنايا ما كاينش عندنا تساوي، يعني ملي ما تيكونش تساوي تنديروا يخالف
هاد العلامات ديال يخالف. هنا فين توصلنا نفس النتيجة ne sont pas égaux car يعني ناقص 19 فوا 4. هذا هو التمرين اللي كنت نخرج فيه. ناقص 19 في 4 تخالف 5 في ناقص 11. فكانت النتيجة يعني جبرناها صحيحة. غادي نمشيو لابليكاسيون. ابليكاسيون تطبيقات. application rendre entière le dénominateur d'un rationnel. يعني إلا كان عندنا واحد العدد جذري فيه عدد عشري، عدد جذري فيه عدد عشري، كيفاش بغينا نرجعو عدد اونتيير، عدد صحيح طبيعي. هنا عندنا الفاصلة برقم واحد، يعني كاينه الفاصلة رقم واحد غادي نضربو في 10. إلا كانوا برقمين نضربو في 100. إلا كانوا ثلاثة الأرقام نضربو في 1000. وعليه عندنا حنايا دابا غير بفاصلة واحدة، يعني غادي نضربو في 10. غنضربو في 10 الفوق والتحت، غادي نحصلوا على هاد النتيجة ديال ناقص 30 على 115. غادي نشوفو simplifier un rationnel. ندوزو simplifier un rationnel. عندنا ناقص 22 على 99. سامبليفي طلبوا منا اننا نسامبليفيوها. ناقص 99 على ناقص 99 على 22. جو بونس نو العكس لافاس. ندي ناخدو ناقص 22 على 99. بغينا نديرو نسامبليفيوها. شنو هي نسامبليفيوها؟ هي بمعنى نبسطوها. يعني شنو تساوي لنا 22؟ غنمشيو تو سامبلومون اننا نديرو التفكيك. غادي نضربو جوج ناقص جوج في 11. 11 في جوج 22. ونديرو 9 في 11. 9 في 11 غادي نختزلو ب 11 هنا وهنا. غادي نوصلو للناتج ديال ناقص 2 على 9. دونك تكون عندنا ناقص 22 99. يعني تيكون عندنا واحد العدد، فإلا بغينا نسامبليفيوه يعني خصنا نديرو ليه تفكيك. يعني عندنا حنا على سبيل المثال 22 على ناقص 22 على 99. حاولت فقط انني نفكك هاد العددين اللي الفوق والتحت، اللي في البسط واللي في المقام. 22 هي جوج في 11، يعني الا فككناها غتعطينا جوج في 11 هي 22. 9 في 11 هي 99. دونك عندنا العدد 11 الفوق والتحت غنقوم باختزال ديالو. غيبقى لي فقط ناقص 2 على 9. هذه هي القيمه اللي توصلت ليها بالاخير. كانت هذه هي النتيجه اللي حصلوا عليها في الكتاب المدرسي. فهذا الكتاب المدرسي المعنون بهذا الاسم هذا، وهذا مات بانوراما. هي مات بانوراما ابيك. غادي نمشيو نكملوا ليكزارسيس ديالنا. المهم هذه ماشي مجله ولكن راها كتاب مدرسي ديال هاد السنه ديال 2000 جو بونس و 18 او بيان 19. ما نعرف ما كاتبينش لاني اكزاكتومون. غادي نمشيو نشوفو نكملو. réduire au même dénominateur de nombres rationnels. يعني قال لك ناخذ من واحد العددين عشريين، بغينا واحد جوج العددين عشريين مختلفين ولكن نوحدوا المقامات ديالهم، يكون عندنا المقامات ديالهم موحدين. كيف ذلك؟ فقط ترجعوا اللي سبق ودرتوه في 7 ولا في 6. فعلى سبيل المثال عندنا هذا العدد ديال 5 على 6 و 3 على 4. هادو عددين مختلفين، بغينا نوحدوا المقام ديالهم. شنو تنعملوا؟ تنشدوا هذا العدد تنضربوه في الفوق والتحت ديال هذا، ولا بغينا يعني هذا حتى هو نوحدوه تنضربوه في هذا العدد الفوق والتحت. كيف يولي لنا 5 في 4 على 6 في 4، والعدد الاخر تيولي 3 في 6 على 4 في 6.
دونك غادي نحصلوا على 5 في 4 تعطينا 20 على 4 في 6 24 و 6 في 3 18 6 في 4 24. دونك ها حنا قمنا بالتوحيد ديال المقامات تو سامبلومون. كذلك هنا فماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. عطينا هاد الامثله هادو ديال ناقص 3 على 11 و 5 على 7. ناقص 3 على 11 و 5 على 7. كان مطلوب منا اننا خصنا نوحدوا هذا المقام، نوحدوا هاد العددين الجذريين. باش نوحدوا هاد العددين الجذريين فراه سهل وسهل بزاف عاد. يعني غادي نضربوا في هاد السبعه هذه اللي كاينه في المقام، في هاد الطرف غنضربوا في 7 فوق لتحت. وكذلك عندنا هاد العدد 5 على 7 غنضربوه في هاد 11. دونك 3 في 7 على 11 في 7 والاخريه غتولي 5 في 11 على 7 في 11. ناقص 3 في 7 هي ناقص 27 على 77 والاخرى غتكون هي 55 على 77. كان هذا هو التوحيد ديالهم بالمقام اللي هو 77 ولا عندهم نفس المقام. يعني ها حنا حصلنا على نفس النتيجه ديالهم اللي هي 21 على 27 و 55 على 77. غادي نشوفوا لي سين يعني الاشارات. سين دان نومبر راسيونيل، اشاره عدد جذري، اشاره عدد جذري. Propriété: un nombre rationnel est positif si son numérateur et son dénominateur sont de même signe. يعني هذه الخاصية تقول بأن عدد جذري نقول بأن عدد جذري هو عدد موجب إذا كان عندنا يعني البسط والمقام عندهم نفس هذا العدد تيكون عنده في البسط والمقام نفس الإشارة. كيف ذلك؟ نقول أن عدد جذري موجب إذا كان عندنا في البسط والمقام عندهم نفس الإشارة. في البسط وفي المقام نفس الإشارة. يعني إذا عندنا في البسط ناقص راه حتى في المقام تيكون عندنا ناقص. إذا كان عندنا في البسط موجب، إذا كان البسط موجب حتى المقام حتى هو تيكون موجب. هادو هما شنو بغا يقولوا لنا في هذه الخاصية. ملي تنتكلموا على لي سين هما الإشارات. هذه إشارة سالبة، هذه إشارة موجبة. الكتابة ديال زائد أ على زائد ب هي نفس الكتابة أ على ب. ناقص أ على ناقص ب إلا كانت عندنا هذه الكتابة ممكن أننا تنختزلوا الإشارة وتتولي هي الكتابة أ على ب. فنتمنى أنكم هاد لي تروك هادو اللي هما تيبانوا لكم بات ولا تيبانوا لكم ساهلين ولا تيبانوا لكم انني في الشرح ديالي تيبانوا لكم ساهلين، ولكن هما المات وخاصكم تاخذوهم بعين الاعتبار. يعني هما اللي تيحلوا لنا بزاف المسائل في التمارين ديالنا. فلاحظوا علاش نتكلم بالنسبه لهاد لي سين دان نومبر راسيونيل يعني اشاره عدد جذري. نقول ان اشاره عدد جذري موجبه اذا كان بسطه ومقامه لهما نفس الإشارة. إذا كان بسطه ومقامه هاد نيميراتور اللي هو البسط، دينوميناتور اللي هو المقام. نيميراتور هو البسط، دينوميناتور اللي هو المقام. سون دو ميم سين، يكون عندهم نفس الإشارة. Un nombre rationnel est négatif si son numérateur et son dénominateur sont des signes contraires. يعني إشارة نقول أن لدينا عدد جذري سالب إمتى؟ إلا كان عندنا البسط ديالو تيخالف الإشارة ديال البسط ديالو تتخالف الإشارة ديال المقام. يعني إذا كان لديهما في البسط والمقام إشارتان مختلفتان. كيف ذلك؟ غادي نجي نبسطها. كذلك إلا كان عندنا أ في البسط فراه في المقام تيكون عندنا ناقص ب، وبيان إلا كان عندنا ناقص أ في البسط يكون عندنا في المقام
تيكون مقام موجب. هنا تنقولوا انه عدد جذري، يعني سالب. هذا ماشي موجب، هذا عدد جذري سالب. امتى تنقولوا موجب؟ الا كانوا عندهم نفس الاشاره في البسط وفي المقام. نقول ان عدد جذري سالب الا كانوا عنده بين البسط والمقام اشارتين مختلفتين، اما تيكون البسط ديالو موجب والمقام ديالو سالب، او بيان البسط ديالو سالب والمقام ديالو موجب. هنا فين تنقولوا بانه عدد جذري سالب. Un nombre rationnel est négatif, عدد سالب, si son numérateur et son dénominateur sont des signes contraires. من تيكون عندهم الإشارات معاكسة، تيكون عندهم الإشارات مختلفة. autrement dit، عندنا هنايا autrement dit، نشوفوها شنو قالوا. autrement dit A sur B est un nombre rationnel non nul. A على B هو عدد جذري غير منعدم. A على B عدد جذري غير منعدم. Si A et B ont le même signe، إلا كان A و B عندهم نفس السين، يعني عندهم نفس الإشارة، بحال عندنا 4 على 5، ولا عندنا ناقص 4 على ناقص 5، المهم عندهم نفس الإشارة، إما موجبان وإما سالبان. alors A sur B أكبر من صفر، يعني من تيكون عندهم نفس الإشارة فراه تيكون داك العدد كبر من الصفر كلكو سوا. إلا قلنا ناقص A على ناقص B راه تيكون كبر من صفر، إلا قلنا A على B راه كبر من صفر. غادي نفوتو si A et B ont différents signes, alors A sur B est à l'inférieur est inférieur de 0. إلا كان عندنا A في البسط عندنا عدد موجب وفي المقام عندنا عدد سالب، او بيان لو كونترير، عندنا في البسط عدد سالب وعندنا في المقام عدد موجب، فراه تيكون اصغر من الصفر، يعني تتكون القيمه ديال هذاك العدد صغر من الصفر. اكزامبل، غادي نشوفوا لي زيكزامبل اللي معطين لينا هنايا. الا هما عندنا اكزامبل -3 sur -11، هذا شنو تنقولوا عليه؟ كاينه الاشاره سالبه الفوق والتحت، دونك هذا واحد العدد جذري بوزيتيف اللي هو عدد موجب بوزيتيف، كار -3 et -11 sont de même signe، عندهم نفس الاشاره. عندنا ناقص 3 مع ناقص 11 sont de même signe، عندهم نفس الاشاره. -13 sur 29 est négatif، يعني راه سالب. علاش؟ اللي عندنا ناقص 13 et 29، باردون دايرين هنايا خطا، واحد الايغور، نديرو 29 سي با غراف. عندنا ناقص 13 et 29 sont des signes contraires، عندهم اشارات مختلفه، يعني غادي نقولوا ان هذا العدد الجذري راه نيجاتيف، راه عدد سالب. هذا غادي نقولوا بانه عدد موجب. علاش؟ حيت عندهم نفس الاشاره sont de même signe. هنا عندنا différentes، هنايا différentes عندنا des signes contraires، دونك راه نيجاتيف. كان هذا هو الدرس ديالنا. عندنا رègle أخرى، يعني خاصية أخرى، si A est un nombre entier relatif et B un nombre entier relatif non nul، alors إلا عندنا A واحد العدد صحيح طبيعي و B عدد صحيح طبيعي غير منعدم، يعني عندنا هاد الكتابة ديال ناقص A على B شنو تتساوي؟ هاد الكتابة ديال ناقص A على B، ركزوا معايا شوية حيت غادي تحتاجوا هاد الكتابة في التمارين بزاف. ناقص الكتابة ديال ناقص A على B تتساوي، ديجا ديكلاريتها في الأول ديال لا فيديو، ناقص A على B تتساوي لنا هي نفس الكتابة ديال A على ناقص B تساوي نفس الكتابة ديال ناقص A على B تساوي نفس الكتابة ديال ناقص A على ناقص B. انتبهوا، فهاد الكتابة السالبة تتساوي نفسها هاد العدد السالب نفسها، يعني واحد العدد سالب ممكن انك تشوفي الاشاره مره تتلقاي. غادي نضرب لكم واحد المثال عددي، ناخذ حنايا يعني كلكو سوا نديرو 5 على 7، 5 على 7 ناقص 5 على 7، فهو نفسه هاد العدد اللي 5 على ناقص 7، هذا راه هو هذا، ويساوي لنا كذلك هذا هما الاعداد الجذريه. فركزوا في هاد لابارتي هادي، اتونسيون ثم اتونسيون. فناقص 5 على 7 تساوي 5 على ناقص 7،
تساوي كذلك ناقص في السطر 5/7، وتساوي كذلك ناقص موان 5 سور موان 7. فردوا البال، عندنا ناقص 5/7 هي الكتابة ديال 5/-7، تساوي كذلك الكتابة ديال ناقص 5/7، وتساوي كذلك ناقص وسطر وناقص 5/-7. فهاد ناقص مع هاد ناقص تتمشي، تتبقى لنا هاد السين ديال ناقص 5/7. ترجعوا للكتابة الأولية. يعني عدد سالب عنده 4 الأشكال، تياخد 4 ديال الأشكال. عدد جذري سالب يعني تياخد 4 ديال الأشكال، وتتبقى عنده نفس القيمة العددية. يعني ناقص 5/7 راه غير تنحولو لومبلاسمون ديال ديك السين، غير ديك الاشاره تنحولوها يعني ما بين الفوق والتحت ولا في السطر وهكا، ولكن تتبقى عندها نفس لا فالور، نفس القيمه، حتى شي حاجه ما تتاثر. نتوما خاصكم يعني ملي تيتلاح واحد التمرين تشوفوا واحد السين لتحت تقدر تلف، ولكن تقدر راه هي نفسها هاد الكتابه، هي نفسها الكتابه. المهم ترجعها للكتابه اللي تتسهل عليك انك تنجز التمرين ديالك بكل سهوله. كان هذا هو الشرح ديال هاد لابارتي. Si A est un nombre entier relatif et B un nombre entier relatif non nul, alors moins A sur B est égal à 1 sur moins B est égal moins 1 sur B. فانا عطيتكم 4 الحالات اللي غادي تلقاوهم، عاطين 3 الحالات ولكن انا عطيتكم 4 الحالات اللي غادي تلقاو، ماشي 4 ماشي 3. اي وعندنا واحد الكتابات ديال ناقص A sur moins B moins 1 sur moins B est égal A sur B. علاش؟ يعني تنختزلوا بهذه الاشاره، فتنحصلوا ترجعوا ليها قيمه موجبه. فعدد جذري عنده اشارتين موجبتين ولا اشارتين سالبتين، عنده اشارات الفوق ديالو يعني في البسط ديالو في المقام ديالو عنده نفس الاشاره، فتيكون عدد موجب. نفس الاشاره اللي تكلمنا عليه قبيله هو ان عندهم نفس الاشاره، فراه عدد موجب، ولو كاينه هاد السين ديال لو موان كاينه هنايا. غادي نشوفوا هاد ليكزامبل اللي عندنا هنايا. نشوفوا هاد ليكزامبل عندنا، نحاول نكبروا باش توضح الصوره. اكزامبل عندنا هاد العدد ديال ناقص 2/7. غادي نشوفوا ناقص 2/7 يعني شحال من شكل اللي غيقدر ياخذ لينا هاد السين هادي. يعني غادي نلعبوا بها ب4 المرات وحنا تنحركوا في هاد الاشاره ناقص. ركزوا معايا ونتمنى انكم تفهموا عليا شنو تنقول لكم. يعني هنا هاد العدد هذا نفسه ب4 عنده نفس القيمه، ولكن غير تنحولوا هاد الاشارات ديالو تنديبلاسيوها وتنحولوا ليها المكان ديالها. هو نفسه 2/7. دابا حولت هاد الاشاره حولتها لتحت، وهو نفسه غادي نديرها في السطر. دابا الاشاره غادي نديرها في السطر، وهو نفسه كذلك هاد الاشاره في السطر، ولكن الكونديسيون كاينه عندنا الاشاره ثاني مع 2 والاشاره ثاني كاينه مع 7. هاد الاشاره مع 2 و7 الا اختزلنا بها تتبقى عندنا هاد الاشاره باش نرجعوا الكتابه انه عدد سالب. ناقص 2/7 يساوي 2/-7 يساوي ناقص 2/7 يساوي ناقص 2/-7. عنده الكتابه الاوليه الثانيه الثالثه 4، يعني عنده 4 ديال لي فورم ديالو، الاشكال ديال لي سين فين تنحولوهم. فهاد كان هذا هو. ركزوا شويه مع هاد لا بارتي اننا تنحولوا الاشاره من بلاصه لبلاصه، فكانت في البسط ولات في المقام ورجعت امام السطر، بقات في نفس السطر، وتزادوا 2 الاشارات اللي تنقوموا بالاختزال ديالهم باش يبقى عندنا نفس لا فالور انه عدد سالب. غادي نفوت نشوف شنو داروا. يعني ناقص 2/7 كيف ما قلت لكم حولوا الاشاره لمقام، ولات 2/-7. جابوا واحد الاشاره اللي هنايا هي ناقص 2/-7 يساوي ناقص 2/7. هادو هما اللي 4 الاشكال اللي ممكن تحصلوا عليهم. فانا عطيتهم لكم قبل فشرحتهم لكم وعطيتكم كيفاش غادي تجبدوهم. فانتوما خاصكم تبقاو ديروا دي زيفور في البيوت ديالكم، هكا ديروا تمارين وتعاودوا ممكن تاخذوا هاد لي زيكزارسيس ولا هاد
لي زيكزامبل اللي سنعطيكم تبدلوهم نتوما وتحاولوا انكم تستافدوا شويه. على كل غادي نمشي لليكزامبل الثاني، هو ناقص 3 على ناقص 5 موان 3 سور موان 5 ايت ايغال. فموان سور موان انت تكون عندنا ناقص على ناقص، فدائما تنقوم بالاختزال ديالها فتتيرجع عدد موجب. عندنا ناقص كذلك في السطر، وعندنا 3 على ناقص 5، فكذلك هذه الكتابه هذه تنقوم بالاختزال ديالها. دائما من تيكونوا عندنا جوج الاشارات سالبين في عدد كسري اللي هو عدد جذري، فتنختزلوا بهم فتبقى تولي لنا عدد موجب، دائما تيرجع لنا عدد موجب. هاد لي سين هادو كلهم تيمشيو وترجعوا لهاد الكتابه ديال 3 على 5. غادي نشوفوا لا ديرنيير بارتي اللي عندنا اللي هي لا troisième partie nombre rationnel comparaison، يعني المقارنه. وصلنا للمقارنه ديال الاعداد الجذريه، المقارنه ديال الاعداد الجذريه باش غادي نقارنوا الاعداد الجذريه شنو تنعملوا. troisièmement nombre rationnel comparaison، عندنا الاعداد الجذريه هي المقارنه ديال هاد الاعداد الجذريه. لا règle تقول pour comparer deux nombres rationnels on les réduit à un même dénominateur positif puis on compare leur numérateur. شنو اللي غادي تفهموا نتوما، شنو اللي خاصكم تفهموا؟ اننا الا بغينا نقارنوا واحد العددين جذريين بحال تنقارنوا عددين كسريين، فهذا شفتوه في المستوى السادس، فراه سامبل يعني اكثر من القياس. الا بغينا نقارنوا عددين جذريين كاننا تنقارنوا عددين كسريين. لمقارنه عددين كسريين شنو كانت تكون الخاصيه؟ اننا خصنا اولا تنوحدوا المقام، ثانيا تنقارنوا ما بين البسط ديالو، كذلك المقارنه ديال لي نومبر راسيونيل، كذلك من تنجيو نقارنوا دو نومبر راسيونيل تنمشيو نوحدوا المقامات، يعني المقامات هما لي دينوميناتور وتنمشيو هما الاولين عاد باش نمشيو نقارنوا ما بين لي نيميراتور، عاد باش نمشيو للبسط ديالهم باش نقارنوا. فهذا هو الشرح ديال هاد الخاصيه، هاد لا غير اللي عندنا هنايا، فعطيتها لكم بالمجمل وببساطه. فغادي نشوفوا exemple. Premier exemple, pour comparer moins 2 sur 11 et 5 sur 12. شنو خاصنا نديرو؟ غادي نشوفوا هاد التمرين هذا. عندنا ناقص 2 على 11، وكذلك عندنا 5 على 12. شنو المطلوب منا هنايا؟ المطلوب منا اننا لا كومباريزون شنو خصنا نديرو؟ اننا نقارنوا لمقارنه عددين جذريين. شنو خصنا نديرو؟ برومييرمون اننا نوحدوا المقامات. عندنا حنايا المقامات ما موحدينش، عندنا 11 و 12 يعني ما موحدين. شنو خصنا نديرو؟ نشدو هذا العدد هذا ناقص 2 على 11 تنضربو البسط ديالو والمقام ديالو في عدد 12، وكذلك تنشدو العدد الثاني الا وهو 5 على 12. فاش تنضربوه في هذا العدد اللي في الاسفل اللي في المقام 11، يعني شنو تساوي هذا؟ تساوي لنا ناقص 2 في 12 ناقص 2 فوا 12 سور 11 فوا 12. بالنسبه لهذا غيساوي لنا 5 في 11 5 فوا 11 و 12 فوا 11. دونك خصنا نديرو الكالكول ديال 2 في 12 هي تعطينا 24 موان 24 سور 12 في 11، يعني غتعطيني الاوليه ناقص 2 في 12 غتعطيني ناقص 24 على 132، وهاد الثانيه غتعطيني 5 في 11 هي 55 على 12 في 11 هي 132. غادي نكون وحدت المقام اللي هو 132 ناقص 24 على 132 و 55 على 132. هذا هما
هذا هو اللي كانوا تيحصلوا عليه، هو اللي تيقلبوا عليه هما ناقص 2 على 11 5 على 12 عطاتنا ناقص 24 على 32 وناقص 55 على 32. شكون كبير فيهم؟ الكبير فيهم هو العدد الصغير، هو 24. يعني ناقص 24 على 132 هو اللي كبر من ناقص 55 على 32. ثانيا بور كومباري هاد العددين هادو 5 على ناقص 3 وناقص 7 على 6 اي ناقص 1 على 9. شنو غادي نديرو؟ قالك اون ريدوي او ميم. شوفوا هاد التمرين، هذا التمرين اللي تيقول بور كومباري هاد العددين هادو 5 على ناقص 3 وناقص 7 على 6 اي ناقص 1 على 9. فهنايا كاينه مقارنه ثلاثيه، ديجا كنا تنخدموا بها يعني مقارنه عددين، ولكن هنايا في هاد لا كومباريزون عندنا مقارنه ثلاثيه ديال ثلاثه ديال الاعداد. الاولاني 5 على ناقص 3، الثاني ناقص 7 على 6، والثالث ناقص 1 على 9. اون ريدوي او ميم دينوميناتور. 5 على 3 غادي نشوفوا اشنو نديروا، يعني نوحدوا لهم المقام الموحد اللي غادي يكون هنايا. شنو هو المقام اللي غادي يكون هنايا؟ اللي هو 18. غادي نحاولوا اننا نشوفوا جدول الضرب اللي العلاقه بيناتهم، كاينه 9 وكاينه 6 وكاينه 3. هادو مضاعفات ديال نفس العدد، يعني كاين 9 3 من المضاعفات ديالها 6 وكاين 9 هكا، يعني العدد المقام المشترك بيناتهم غيكون هو 18. يعني الا وحدنا المقام غنحصلوا على المقام المشترك بيناتهم اللي هو 18. هنا الا بغينا نوحدو شنو غادي نديرو؟ غادي نضربو 9 هنا الفوق والتحت، 5 في 9 على 3 في 9. هنا باش غادي نضربو نحصلوا على 18 هي 6 في 3، غنضربو 3 الفوق و3 لتحت. هنا باش غادي نحصلوا على 18 غنضربو في 2، يعني ناقص 1 في 2 على 9 في 2. فهذا هو التوحيد، هذا هو ديال لا كومباريزون باش غادي نحصلوا المقارنه ديال هاد الاعداد. اول شيء باش تنقارنوا خاصنا بعدا نمشيو نوحدوا المقام. مني تنحصلوا على واحد المقام موحد تندوزو لا دوزيام شوز، هو اننا تنشوفوا البسط شنو فيه، يعني شكون فيهم كبير شكون فيهم صغير، وتما تنقوموا بواحد المقارنه اللي تنحصلوا فيها في الناتج صحيح. كان هذا هو الدرس ديال اليوم لي نومبر غاسيون. نتمنى انني نكون توفقت في الشرح ديالو لكم، موفقين باذن الله تعالى. وإلى هنا أعزائي التلاميذ وصلنا إلى نهاية الفيديو، فلا يسعني إلا أن أطلب منكم الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك وزر جرس حتى يصلكم مني كل جديد. بالتوفيق للجميع.